صباح الخير ولا مساء الخير في أي وقت راكو تشوفوني فيه. اليوم جبت لكم جولة رائعة، ما كاش مرة ما تبغيهاش. درت لكم جولة في محل بلو بلان في مارافال، تاع في الكوتي تاع الماعين. شوفوا، راح حط تشكيلة تاع ماعين شابة بزاف تحضيرا لشهر رمضان المبارك. ان شاء الله تستمتعوا. راني حاولت قد ما يمكن نوري لكم لي زارتيكل مع لي بخي تاعهم، وان شاء الله فرجة ممتعة. وكما يقول لك الله يرزقني ويرزقكم ان شاء الله. واللي ماش راه يتنزه. واني عارفة لو بليزير تاع المرأة كي تخرج وتشوف الماعين. انا حبيبتي اليوم في دارك في تليفونك وراكي تتفرجي معايا وتشوفي لي بخي. هنا راني نوري لكم في الصوالح اللي كاينين هنا من روبا تاع كاناستيل، وتجي طالعه هواله بلو بلو. شوفوا كاين بلاصه باركينغ وين يقارو. هيا ونبداو بسم الله. نخليكم فرجه ممتعه احبابي. كنت حابه ندير تعليق مي جو بريفير الصوره راهي تحكي على روحها، لي بخي راهم افيشي. حاولت قد ما يمكن ندير لكم لي بتي ديتاي. شوفوا هادو لي باكي شابين. راهم جو بونس 20 ميل شابين. 45 ميل هنايا. 45 ميل باكي تاع تقاشير شابين، هذا وقتهم تاني صوالح شابين. شوفوا لي موديل اللي كاينين. فريمون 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 تلقاي بزاف صوالح وميني بري. سورتو دروك راه داير بروموسيون. نخليكم حبابي فرجة ممتعة.
أحبابي، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذه الجولة، وخلوا لي في لي كومنتير كاش بلاصة حابين تشوفوها، وماذا بكم تشجعوني، وإذا عجبتكم لاباج تاعي ديروا لي لايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. دعموني أحبابي. سلام سلام.